يا مساء الخير صديقي السنجل. المرة اللي فاتت سبتك وانت بتحاول تفكر هل انت لوحدك في الكون، هل في امل متبقاش لوحدك تاني، هل في امل نلاقي بنت كده حلوة تراعيك وتراعي مشاعرك ترتبط بيها. النهاردة جاي اقولك ان انت اخيرا لقيت البنت، وبعد ما قضيتوا ايام جميلة جدا مع بعض ومشاعر فظيعة جدا جت وقالت لك انا عايز اقولك على حاجة مهمة، انا مش قادر اكمل في العلاقة دي، احنا لازم ننفصل. فانت قلت لا، ازاي، ما ينفعش. بس هي قالت لك احنا لازم نبعد عن بعض، انا مش قادر اشوفك غير اخ عزيز. انت صدمت، بس يعني كان لازم تديها مساحتها. فقلت لها خلاص امشي بعيد. فهي قررت تمشي بعيد، وهي بتمشي وانت بتشوفها من بعيد تخيلت ان دي نهاية الكون. انا جاي النهارده اقول لك ان دي فعلا نهاية الكون. ازاي دي نهاية الكون؟ ده موضوع الاوفر ثينك النهارده، ركز معايا كويس. الكون مكان كبير جدا، في احداث كتيرة قوي بتحصل، واجسام كتيرة جدا ليها طبايع مختلفة. يمكن اشهر 3 حاجات نعرفهم في الكون هي النجوم، المجرات، والثقوب السوداء. في منتصف القرن اللي فات اكتشفنا اكتشاف عظيم جدا، هو ان الكون بتاعنا بيتمدد، حجمه بيكبر والاجسام فيه بتبعد عن بعض. بس كان دايما عندنا اعتقاد ثابت ان هو بيتمدد لحد سرعة معينة، بيتمدد لحد حجم معين وهيبتدي ينكمش مرة تانية. لحد ما في التسعينيات اكتشفنا اكتشاف مهم جدا، ان الكون بيتمدد بمعدل متسارع. يعني ايه بيتمدد بمعدل متسارع؟ يعني كل ما يتمدد اكتر سرعة التمدد دي بتزيد، وكل ما يوسع الأجسام بتبعد عن بعض بسرعة أكبر عن قبل كده. ما فهمناش ده بيحصل ليه، فعشان كده عملنا مصطلح اسمه الطاقة المظلمة. الطاقة المظلمة دي بتشرح أو بتوصف الطاقة اللي بتخلي الأجسام دي تبعد عن بعض. بس إيه هي الطاقة المظلمة؟ إيه طبيعتها الأصلية؟ ما نعرفش بالظبط هي إيه، ما نقدرش نرصدها، ما نقدرش نقول ان حبة الطاقة دول طاقة مظلمة، لكن نقدر نشوف تأثيرها. ممكن ببساطة ده يكون فهم خاطئ لينا لطبيعة الكون، بس لحد دلوقتي اللي نعرفه ان في طاقة احنا مش قادرين نرصد بالظبط طبيعتها. الطاقة دي هي اللي بتخلي الأجسام تتحرك بسرعة متزايدة وتخليها تبعد عن بعض. وهنا نيجي لنهاية الكون. نهاية الكون بالنسبة لنا هتحصل في سيناريو من 3. كل واحد فيهم بيعتمد على كمية الطاقة المظلمة اللي موجودة في الكون. السيناريو الأول بنفترض إن الطاقة المظلمة حجمها زي ما احنا متوقعينها، أو كميتها زي ما احنا متوقعينها أو أكبر، وده هيخلي الكون يفضل يتباعد عن بعض لحد ما زي ما بنسميه كده يتقطع، فيوصل لحجم كبير جدا. الحجم ده هيخلي كل ذرة فيه لوحدها، وما تقدرش الذرات تصطدم مع بعض عشان تعمل تفاعلات كيميائية. ولما ده يحصل كل التفاعلات الكيميائية اللي موجودة واللي ممكن تحصل هتنتهي. وهنا تبقى نهاية الكون، إن كل ذرة وكل جسيم موجود لوحده. زيك عزيز السنجل لما بعدت عن، مش عايز أعيد عليك التجارب السيئة يعني، بس أنت فهمتني. نخش على السيناريو التاني. في السيناريو التاني هنفترض برضو ان الطاقة المظلمة حجمها كبير، اكبر من اللي احنا متخيلينه او يمكن قد اللي احنا متخيلينه، وهيفضل الكون يتمدد بسرعات متزايدة. بس هنا لازم نعرف حاجة، في مصطلح بنستخدمه في العلوم اسمه الانتروبي. الانتروبي هو معدل الفوضى. بشكل ابسط الانتروبي هو ان كل الاجسام بتميل ان هي تكون اكثر فوضوية. يعني ايه؟ يعني انت لو مسكت شوية رز رميتهم على الارض مش هترصوا في صف، هيتوزعوا بشكل عشوائي. كذلك لو جيت نفخت بالونة وفرقعتها، البالونة دي الهواء اللي فيها هيطير في كل حتة. المهم ان دايما الاجسام بتميل ان هي تتوزع على اكبر مساحة ممكنة، بحيث انها تمتلك اقل طاقة ممكنة. وكل ما الجسم يمتلك طاقة اقل كل ما كان اكثر استقرار. في السيناريو التاني
الكون بيكبر جدا، بيفضل يكبر، والانتروبي بتزيد لأقصى درجة ممكنة، لدرجة إن الأجسام بتتوزع على مساحات شاسعة جدا من الكون، وبتبتدي الأجسام نفسها تتفكك لعناصرها الأولية، جسيمات صغيرة جدا. يمكن تكون الطاقة اللي فاضلة في الأجسام دي، بما إن إحنا وزعنا الطاقة بحيث كل الأجسام تمتلك أقل طاقة ممكنة، فالأجسام نفسها مش هتمتلك طاقة كفاية إن هي تتكون أو إن هي تعمل جسيمات. خليني أشبه لك الموضوع بحاجة. لما تروح تشتري كوباية ميلك شيك، كوباية الميلك شيك بيبقى عليها بولة آيس كريم، أنت طلبتها فانيليا، شوكولاتة، طلبتها أي حاجة، وسبتها قلت أشربها بعد شوية، سبتها فترة طويلة جدا. بعد شوية خلت الآيس كريم اللي فوق هتنزل جوه كوباية الميلك شيك، وبدل ما الموضوع بقى عبارة عن طبقات، كل ده هيخش في بعضيه ويبقى خليط متجانس من الجسيمات اللي كلها شبه بعضها. تخيل الكون هو عبارة عن كوباية ميلك شيك عليها آيس كريم من فوق. الطبقات كلها هتخش في بعض، والأجسام كلها هتبقى عبارة عن جسيمات متناهية الصغر، كلها ضايعة في كل حتة. ومع تقدم الزمن وزيادة الانتروبي وزيادة الفوضى، الأجسام مش هتمتلك أي طاقة عشان تتكون أساسا. وده السيناريو التاني. السيناريو التالت هو السيناريو الأكثر تفاؤلا. في السيناريو التالت بنتخيل إن الطاقة المظلمة أقل من اللي إحنا حاسبينها، أو أقل من اللي إحنا متوقعينه. فهنا الكون بيتمدد لحد مستوى معين، بعدين بيبطأ نظرا لأن الطاقة المظلمة شبه نقدر نقول خلصت، تأثيرها قل. وهنا بتنتصر طاقة الجاذبية اللي جوه الكون إن هي تلم المواد كلها ناحية بعضها، ويبتدي الكون ينكمش مرة تانية. مع انكماش الكون تبتدي الأجسام كلها تبقى جسم واحد، النجوم كلها تتجمع مع بعض، والمجرات كلها تتجمع مع بعض، والثقوب السوداء اللي بتمتص كل حاجة موجودة حواليها تتجمع مع بعض لحد ما تعمل ثقب أسود كبير جدا يمتص المجرة الكبيرة جدا اللي فيها النجم الكبير جدا، وتجمع كل ده في نقطة واحدة. ومن النقطة دي يحصل انفجار كبير تاني وينتج كون جديد. ثم جاء الرجل الواحد وأمسك بالفأس الواحد وضرب الشجرة الواحدة ضربة واحدة، فوقعت الشجرة الواحدة في البحيرة الواحدة. أكيد هيحصل طرطشة كبيرة أوي. في منظورنا وفي تخيلاتنا بنتخيل ان الكون ممكن، لو هو ده السيناريو اللي هيحصل، فممكن يكون الكون عدى على كذا مرحلة زي كده، ان هو كبر، بعد كده رجع ينكمش مرة تانية لحد نقطة واحدة، بعد كده رجع ينفجر تاني ويرجع ينكمش تاني في مرات متتالية لا نهائية. فنموذج الكون الثالث بيديك امل عزيز السنجل ان انت البنت اللي سابتك ومشيت هترجع لك تاني في يوم من الايام، ونقعد رايحين جايين لفترة كبيرة جدا. بس دي سيناريوهات الثلاثة لنهاية الكون. لو جه في دماغك اي تخيل تاني عن النهاية، لو جه في دماغك اي فكرة تانية ممكن الكون ينتهي ازاي، اكتب لنا في الكومنتات وتعالى نتناقش في ايه هي الطاقة المظلمة وليه احنا اعتبرناها كده. وخليك دايما فاكر ان انت مش لوحدك سنجل. سلام.